السلام عليكم ومرحبا بكم معنا من جديد في قناتنا بودكاست بالدارجة. اليوم قررت نهضر على واحد الموضوع اللي صراحة مهم جدا، وواحد الحاجة ولا نقدر نقول واحد الصفة اللي فقدناها واللي كيبان لي ان مجموعة ديال الناس فقدوها في الآونة الأخيرة، وهي الرضا. كيفاش انك ترضى داكشي اللي عطاك الله وكتقبل بما قسم الله لك. فكنلاحظ مؤخرا ان مجموعة من الناس وخاصة الفئة ديال الشباب التي أصبحت لا ترضى بواقعها المعيش، وبزاف ديال الناس مبقاش كيعجبهم الواقع اللي كيعيشوا فيه ومبقاوش راضيين بالنعم اللي عطاها لهم الله سبحانه وتعالى. كرم الخلق ديالو بالعديد من النعم التي لا تعد ولا تحصى، ولكن للأسف مشينا مع مجرى الحياة لدرجة أننا نسينا هاد النعم وما بقيناش راضيين بها ولينا راضيين بما اكثر. شوف، في الحياه مزيان يكون عندنا طموح كبير، مزيان نكونوا باغيين نوصلوا ونحققوا بزاف ديال الحوايج، فالله سبحانه وتعالى كذلك كيبغينا نطوروا ونمشيو بعيد وما نبقاوش في بلاصتنا، نزيدوا خطوه للامام بطبيعه الحال فيما يرضي الله، وشي حاجه اللي ما غاديش تضرنا وتضر الطرف الاخر. يعني نزيد براسي القدام وحتى انا نحلم. الله ما حرمش عليك انك تحلم، حلم، دير اهداف، يكون عندك طموح، يكون عندك امل في الحياه. مزيان رسم طريقك، خدم، دير مجهودك باش توصل داكشي اللي بغيتي، بلاصه ما انك تبقى تدمر. التذمر يعني انك ما تبقاش راضي على الواقع اللي كتعيش فيه. كنشوف مجموعه من الناس في المجتمع ديالنا دابا كيبقاو يعيروا نهار كامل، علاش انا هكا، علاش انا داير بحال هكا، علاش ماشي بحال الاخرين، علاش انا هادي. وكيبقى نهار كامل هو كيغوت وكيقارن راسو بالناس الاخرين، وعلاش. فانت عندك نعم وحتى الطرف الاخر عندك نعم، انت عندك نقص وحتى الشخص الاخر اللي كتقارن به راسك راه عنده كذلك هو نقص. ولكن مثلا في السوشيال ميديا الانسان ما عمره غيبين لك النقص ديالو ولا المشاكل ديالو، غيبين لك غير الجانب الوردي من الحياه ديالو. انا عندي، انا مسافر، انا هادي وانت كتقول سعداته. ولكن حتى واحد فينا ما كامل، كلنا عندنا نقص وكلنا عندنا مشاكل وكلنا عندنا واحد الجانب مظلم في حياتنا. انا بلاص ما نجلس ونبقى نتذمر ونبقى نقول لا علاش شي عطاتو شي ما عطاتوش، الدنيا شي عطاتو شي ما عطاتوش، ما كايناش هاد الهضره هادي. الله كل واحد عاطيه رزقه، كل واحد راسل ليه رزقه. انا خاصني نوض نتحرك، تحركوا ترزقوا. اول خطوه غادي نحمد الله ونشكره على جميع النعم اللي عطاني. كنوض، كنتنفس، كناكل، كنشرب، كنسمع، كنهضر، كنقدر نتمشى، كنستوعب العالم الخارجي، كنقدر نخرج، كنهضر مع الناس. هذه اكبر النعم. كنحط راسي بالليل كنعس مرتاح، ما عندي حتى شي مرض مزمن. الحمد لله. واكل شارب، عندي دار فين نسكن، عندي شي بلاصه مغطيه نعيش فيها، ما عايش في الزنقه، ما يعني ماشي يتيم. بزاف كل واحد فينا عنده واحد النعم التي لا تعد ولا تحصى، وكاينين الناس اللي محرومين من بزاف ديال الحوايج، ولكن الله ما كيحرمك من حاجه حتى كيعطيك حاجه. كون اكيد اننا اي انسان في هذه الدنيا فهو عنده نقص ومحروم من شي حاجه، سواء كتجيه في الصحه ديالو ولا في العائله ديالو ولا في المال ولا في... المهم ضروري كيكون واحد النقص. هذا النقص انا خاصني شنو ندير؟ نتعايش معاه ونقدر نتحداه. اللي كنقول لك نتحداه ماشي نتحدى قدرات الله سبحانه وتعالى، لا، نوض نخدم. قال لك الله سبحانه وتعالى نوض قول بسم الله وحمد الله وشكره وخدم. خدم يا عبدي، نوض نخدم وندير مجهود، وكن اكيد ان الله غادي يعاونك وغادي يجيب لك رزقك وغادي يبين لك البيبان والطريق الصحيح باش توصل. بلاصه ما انت تبقى جالس وتقول هاد الشيء، هاد الدنيا ما عطاتني والو، ما ربحت والو من هاد الدنيا، ضاعت لي حياتي، وكتدخل في شي هضره اللي كتولي بلا ما تحس انت داخل في الشرك بالله. الله راه راسم لك طريقك ومكتب لك رزقك، خاصك غير تحل عينيك. ما معنى تحل عينيك؟ شوف دوك النعم اللي دايرين بك، فيق شي صباح وشوف، فكر في النعم اللي دايرين بك، والله شحال من حاجه ميسرها لك، ولكن انت بانك كتبقى تشوف في راسك
قدام الناس وكتقارن راسك وكتبقى كل نهار كتعاير وكتنقر وما عجبكش راسك، كيتسدوا لك العينين. الشيطان كيسد لك ديك الحاجه الزوينه انت ما كتبقاش تبان لك، كيبقى يبين لك غير ديك الحاجه الخايبه، كيبقى يبين لك غير الحاجه المظلمه. الشيطان كيبغي يجرك الحاجه الخايبه، ما يبغيش لك الخير. انا العكس، نفيق عندي شي حاجه خايبه في حياتي، حتى واحد ما خاطيه المشاكل، حتى واحد ما خاطيه واحد يعني كما كنقول واحد العقبه في حياتك كتكون معاك، ماشي مشكل. ما نشوفش الحاجه الخايبه، نشوف الحاجه الايجابيه، نشوف ولو غير حاجه بسيطه. علاش؟ ونحمد عليها الله، باش هكا الله ملي كتحمد وكتشكر الله، الله كيزيدك، وحتى ديك العقبه كتجاوزها. ولا كان عندك شي مشكل كيفوت، والله كيجيب لك الحل وكيحل لك عينيك وكيجيب لك الناس ديال الخير، كيجيب لك الناس اللي غادي يعاونوك ويوصلوك، والله كيرزقك من حيث لا تعلم. لذلك احمد الله واشكره كل صباح وكل عشيه. وديما دير في بالك كاين الناس اللي قل منك، وكاين الناس اللي مساكن عايشين في واحد المشاكل كثيره، كاين الناس اللي مرض بواحد الامراض خطيره، ولكن خاصك تحمد الله وتعرف ان هاد الدنيا هذه ابتلاء، وهاد الدنيا هذه جينا من اجل عباده الله سبحانه وتعالى، وندوزو فيها واحد الاختبار، يا غنجحوا فيه يا غنفشلوا فيه، وكنتمنوا اننا ننجحوا فيه. وباش ننجحوا فيه خاصنا نتصالحوا مع ذاتنا ومع الوضع اللي عايشين فيه، ونحمد الله ونعبد الله سبحانه وتعالى، وما يكون غير الخير ان شاء الله. فما نبقاش نقارن راسي مع الناس الاخرين، وما نبقاش نقول علاش هذا وعلاش هذا وعلاش انا. كل واحد الله فين حطه، وحتى واحد كما قلت لكم راه ما كامل، راه الكمال لله عز وجل. لذلك نرضى براسي ونتصالح مع ذاتي ونتصالح مع الوضع اللي انا فيه، ونشكر الله تعالى ونتوكل على الله ونخدم باش نحسن وضعيتي، واكيد الله ما غاديش يخيبك. كنشكركم ونتمنى يكون عجبكم البودكاست، شاركوا مع الاصدقاء ديالكم ومع الناس القراب لكم، والى حلقه اخرى ان شاء الله.